بهرم قال آخر جواب للجبيصل في كتاب، إن الدم فصل الخطاب خولا تسمعه قاطبة. هذا آخر جواب انظمه واشرح فيه وترجمه، والسبع الطير تفهمه تحسب له في الحاسبة. الجبيض يلصى الحطب جالي بالعصابة وهاب، لا بيتي وما بالشباب من خولان الجايبان. هذه القصيدة ردا على آل الجوبي، وهي بعنوان أصل القضية، من كلمات الشيخ محمد صالح بهرم، ومن كلمات الشيخ صدام علي بهرم، وآل بهرم كافة من أهالي الجرداء سنحان محافظة صنعاء. بهرم قال آخر جواب للجبيصل في كتاب، إن الدم فصل الخطاب خولا تسمعه قاطبة. هذا آخر جواب انظمه واشرح فيه وترجمه، والسبع الطير تفهمه تحسب له في الحاسبة. أصل المشكلة كلها سارق من تعز أصلها، والجوبي تعرض لها قال صاحب تعز صاحبه. الجوبي ذي يلصى الحطب جاني بالعصابة وهب، لا بيتي وما بالشباب من خولان الجايبة. متراقب ومترصدي لا بابي جيت معتدي، كنا حق ابوك في يدي لا ما جيت بالطالبة. خف الهنجمة والكلام وتعلم من الذب عصام، إن المرجلة في الأمام مش بالخلف يا هاربة. دم عصام ما لا يسير والغدار يومه عسير، لو با يختفي أو يطير بنديه ونعاقبه. أخذ الثار عاداتنا ما نسكت على حقنا، لو طارت على روسنا والمطح شرف واجبا. ما دام ونعد برجال في الجردة تشل الثقال، لا قد حن يوم النزال قوة صارمة ضاربة. يا ذي قلت قولك سخيف بعد عصام عبد اللطيف، التهديد جهد الضعيف وافعال الضعيف كاذبة. لم تصدق رجال عسير هيا نلتقي يا نمر، ملعون مننا من يفر ومن فرح له شاربه. عيجي اليوم وافهمك مش بالغدر باجهك، كف بهرم يشنتر دمك يوم ان الرصاص لهبه. احنا الدم نشل بدم لو صرنا من اجله قطم، عهده في الرقب والذمام من سنه ومن صايبه. ما احنا ذي نهدد ولا نتبنى امام الملا، ناخذ حقنا بالدلاء في ساعات متقاربة. سنحن الوفا والتقى لا قد نكفت للقاء، تاخذ ثارها والنقا مهما كانت العاقبة. يا جوبي دمانا تفور بعد الشيخ عصام الغيور، قتل الغدر والعيب جور وين الشلة من عايبة. عاد العيب الأول سبق والثاني قفا قد لحق، قتلت عيب من دون حق والعيبات متواكبة. باجي لك بوقت النهار وارد القضاء بالعشار، لأن الثار يقضى بثار وتكون الأمور طايبة. لن بالفضاء معتلي فأنا بهرم الجرمني، بنقف جبهة الفاعلي روحي منكم غاضبة. ما عاد شي علينا ملام والعيشه علينا حرام، حتى ناخذ الانتقام من ذي عبو ذي جانبه. واختمها بذكر الصلاة سيد العالمين في الحياة، محمد رسول الإله الحق ما حدا سايبه. واختمها بذكر الصلاة سيد العالمين في الحياة، محمد رسول الإله الحق ما حدا سايبه.